الخروقات اللي داروا في التراخيص القدامين. هذا هو الواقع، ماشي شي واحد بينا الحملة ولا يقول لك حنا كنا كنعطيو رخص ولا حنا نعطيو رخص. داكشي فات وداكشي مات، وما داكشي ما يتعاودش. حنا راه غارقين بالمشاكل، راه لاين شي 15000 ولا 13000 رخصه احادية اللي تعطات، وهذاك هو السبب، وهذا هو اللي ارق الجماعة، وهذاك هو المشاكل، وهذيك الرخص الاحاديه اللي تعطاو. كي كانوا الامور ديالهم قانونية ما كانش يكون blocage في plan d'aménagement. وهذا الشيء كتشوفوا الوزارة هي خدامين عليه باش يجيبوا شي صيغة قانونية باش يحلوا المشكل ويسويو الوضعية ديالهم. راه هي سابقه في الجماعة، ما كايناش شي جماعة في المغرب عطية 26 رخصه ديال المشاريع الكبرى احادية، ما كايناش، كاينه هنا. ومطلوب من الرئيس يحل المشاكل اللي انا ماشي طرف واحد فيها، كاين اطراف اللي هذاك. وشوف وما ناعسينش، هما خدامين من اجل حل المشكل وعايد حل المشكل. شحال ما طال الليل غيصباح الصباح. المشكل خص شوية الصبر وشوية ما يبقاش الواحد يتغذى بديك الاشاعات ديال الخاويه، يشعلوا هنا والعافية هنا. مشكل قائم، هذا ارث ديال المجلس.